تكفى وافق خالو، ما تقول لي شوكت تغلبني، يوميا ساحلك يوميا ساحلك، اريدك فد يوم تسحلني ماكو. لك نافورة اليوم اسحلك سحل، انا شك عندي لك انا سحل مصطفى ربطه، اربطها عليك اربطها اليوم ما بيها مجال. لا انت ربطه انا الشال. شنو هالتفاهمات؟ تلعب تلعب. ليش؟ من طبينا وقعدنا وطلبنا دومنه، ما شفت شيء غريب؟ دومنه وميز ونفاضه والكراسي. يمنى يسرى. بنكي. منا فرقه موسيقية. لك يا ولد اقرا هاي ايش مكتوب؟ رجاء الحفاظ على النظافة. اي؟ وانشع لي. مو انت زبالة، انا ما يصير اقعد يمك. اذا انا زبالة انت الحاويه، العب. يلا العب. اقول لك نافورة. عيني. اعزمنا في اليوم على شيء. زلت عمو اثنين شاي وواحد مي، خلي. راح اقطع. هاكذا. السلام عليكم. شلونكم عيني؟ هلا حسام. شلونك ابو حبيبي؟ هلا قلبي. حبيبي حبيبي، هاي هاي طيب، هاي حبيبي، هاي طيب. بس هاي دعوة بس قد جاي تمشي كله مقلوب. طيب. ايش في هذا المخبل؟ هاي شنو قصده؟ العب حبيبي. هنايا عمو كل شيء ماكو، امشي روح. القلب طيب. شنو هاي؟ شنو هاي قدام؟ هاك حجي. العب. يا عمو يا عمو. القلب طيب. عمو روح من نحتاج نصيحك. اقول لك هذا طلقني شنو قدامك قريب؟ عمو عمو عمو. هنايا. لا اريد اشوف. ماكو شيء. لا اريد اشوف. ماكو شيء. وخر حسام. هاي شنو حسام؟ صار دم. لك لا هاي مو مالتي، مال زول اللي ورانا كانوا يلعبون شنو علي. حسام المشروبات والغازيات والاكل والنراقيل كل هاي طلعت قط وانت ما تغلط من زودك. مو انت زوج؟ لا انا زوج. اي حسام هذا وانتهى صداقتنا من معي.